Salam alaikum, تقدم لكم le logiciel Matin version gestion commerciale Matin professionnel. Donc la version professionnelle de le logiciel fait واحد les options اللي تيسهلوا علينا الخدمة. Donc surtout المحلات اللي تتكون عندهم une partie comptoir ou une partie facturation ولا المحلات اللي عندهم la facturation نيشان. Donc دابا غادي نوريكم كيفاش نخدموا la partie comptoir مع لا بارتي فاكتوراسيون، واللي عنده خلاص لا بارتي فاكتوراسيون بوحديتها تيمشي تيديتي لي فاكتور ديريكتومون في لا بارتي فاكتوراسيون. دونك لا بارتي كونطوار هي لا كاس. دونك لا كاس تعطيني الامكانيه باش انني ندوز لي فونت ديالي بواحد الطريقه سريعه، اما باغ كودا باغ. دونك ديريكتومون الا دوزت شي حاجه بالكودا باغ تدوز ديريكتومون في لا فونت، ولا تنبرك ديريكتومون على لو برودوي من لهنا. دونك في هاد البلاصه تنبدل لي كاتيجوري وتنبرك على اللي بغيت. سينون تيمكن لي نقلب عليه بالسميه ديالو ولا بلا ريفيرونس ديالو. دونك فوالا بحال دابا هاد لابيل، هاد لا فونت جا دارها عندي واحد المعلم ولا ان كليون تنعرفو، تيمكن لي ندوزو بالسميه هاد لو تيكيت كاس. تيمكن لي ندوزو هاد البون ديال الكاس ندوزو بالسميه ديال لو كليون. حنا دابا غادي ندوزوها بسميه اسماعيل. دونك هنايا تدوز بكليون اسماعيل. دونك تندوز لو تيكي مخلص فيه 660 درهم. دونك دابا الا مشينا لا سيكسيون دوكيومون اللي هنايا تيمكن لي نشوف هاد لو تيكي انه داز لاسماعيل. دونك الامتياز الاول هو ان هاد اسماعيل، هذا الكليان اسماعيل، تيمكن له يجي عندي ويقول لي الله يخليك ترانسفيري ليا لي تيكي ديالي لون فاكتور. بغيت انا لي تيكي اللي دوزت هاد لو موا ديال جانفي. دونك اول حاجه تنجي تنعزل لي تيكي هنا، تنعزل لا بيريود هنا ديال جانفي، قال لي ديال جانفي، وتنعزل لو كليون ديال اسماعيل باش يعزل لي هي لي تيكي ديال اسماعيل. دونك الطريقه جد سريعه. دونك الا كان هي تيكي واحد لي ترانسفيرا تنبرك عليه هو وتندير ترانسفيري فيغ لا فاكتور هنا، ونبغى هادو كاملين يرجعوا اون فاكتور. دونك في لا فان دو موا قال لك عافاك دوك لي تيكي كاملين يرجعوا لي اون فاكتور، تنديرو سيليكسيوني مولتيبل دوكيومون، تنعزلو لي فاكتور ديالو وتنديرو ترانسفيري فيغ وتنعزلو فاكتور. هو اوتوماتيكمون تيخرج لنا لو نيميرو دو فاكتور فين واصلين، تنديرو فاليدي. دونك دابا الا مشينا شفنا لي فاكتور ديال اسماعيل تنلقاو هي لا فاكتور تزادت فيها لو مونطون توتال ديال دوك لي تيكيت كاس ديال دوك البانات اللي عطيتو، و تيمكن لي نامبريمي له لا فاكتور ديالو. دونك هنايا تيجمع لنا اوتوماتيكمون، تينلقى لو ميم برودوي مخلص في دي تيكي ديفيرون، تيجمعوهم في اون سول لين اوتوماتيكمون مع توت لي انفورماسيون ديال لا فاكتور. دونك هاد لا فاكتور تيمكن لي اما نامبريميها ديريكتومون في لامبريمونط، ولا تيمكن لي نصيفطها او فورما بي دي اف ولا اكسل ولا وورد. من ناحيه اخرى غادي نشوفوا لا بارتي ستوك، بان لو لوجيسيال تيستعمل لا جيستيون ستوك بالفيفو، بالفيرست ان فيرست اوت، اللي هي جد مهمه في المحلات التجاريه. علاش؟ حيت انني لان هاد المنتوج بحال دابا هاد لابيل تيقول لي بانني شاريها لو 11 جانفي 2019 ب 150 درهم، وبقى منها جوج في لا كونتيتي. ساشون كو هنا تعطيني لا كونتيتي توتال ديال لابيل، لحقاش هاد لابيل تيمكن لها تكون عندي في دو ديبو. يمكن تكون عندي في الديبو ديال لو ستوك برينسيبال. دونك هنا تمشي لا سيكسيون ديبو، هذا لو ستوك ماغازان. دونك فاش نعزل لو ستوك ماغازان هنا تيقول لي عندك 15 ديال استرال 1 لتر، 115 ديال استرال فيغ 1 لتر و دو بيل. ولكن يمكن لي نشوف لو ستوك برينسيبال شنو مازال عندي فيه، وتيمكن لي ندير ان ترانسفير دو ستوك بواحد الطريقه سهله. هادو المحلات اللي تيكون عندهم بحال دابا ستوك بعيد في جهه اخرى وتيبداو يجيبوا منه السلعه للماغازان ديالهم، تيجيو لا سيكسيون ديبو هنا. دونك تيحلوا هاد لا بارتي، تيجيو لا جيستيون دو ديبو وتيديروا ان ترانسفير دو برودوي بواحد الطريقه سهله. دونك تي ترانسفيري من لو ستوك برينسيبال، ترانسفير دي زارتيكل دو ستوك برينسيبال فيغ لو ستوك ديال الماغازان. دونك انا في لو ستوك برينسيبال مازالين عندي هنايا 3 ديال استرال 1 لتر، غادي ندوز واحد جوج ستوك ماغازان، وهنا مازال عندي 6 ديال بيل، ندوز 3. enregistré transfert bien effectué. دونك دابا الا مشيت للستوك
ديال المغازان تلقى ان لي بيل تزادوا عندي رجعوا 5 وان استرال 1 لتر رجعوا 17. دابا باش نشوفوا الامتياز ديال الفيفو هو انني انا عاود مشيت شريت هاد لابيل اللي ديجا مشريه دونك 150 درهم تيرجعوا عندي بليزيور اوردر دو فونت على حسب فوقاش تشرات هذيك لابيل. دونك انا غادي نشريها موان شير، غادي ندير باغ اكزومبل لو نيميرو ديال لو بون دو ريسبسيون، غادي نعزل لو فورنيسور وغادي نعزل فين تمشي هاد لو ستوك اللي غادي نشري، غادي نمشي لستوك ماغازان نيشان. هذا غادي نستقبلو نيشان في لو ستوك ماغازان. دونك غنديرو سيليكسيوني ارتيكل، غادي نعزل بيل اونجستري وغادي نشري 50 بيل. دونك هنا تيخرج لي اخر بري داشا درت ديال ديك لابيل هو هاد المره غادي نشريه ب 110 درهم او ليو دو 150 درهم وغادي ندير اونجستري. لو فورنيسور ما مخلصش، غادي ندوزو اون كريدي باش نجيري لو كريدي ديال لي فورنيسور. تيخرج لي ان اكوزي دو ريسبسيون باش تيمكن لي نكاشطي مع داك لا فاكتور ديال لو فورنيسور اللي صيفط ليا. دونك دابا نمشيو نطلعو على لا فيش ارتيكل ديال لابيل، تنلقاو اننا عندنا 3 اوردر دو فونت. هذا دونك لو ستوك انيسيال كانوا عندي فيه جوج، هذا لو ترانسفير اللي فاش درتو ديال 3 ديال لابيل، وهذا لو نوفيل اشا اللي درت اليوم فيه. دونك كل ساعه تعطينا لا دات فوقاش درنا داك لوبيراسيون. دونك لو بري داشا 110 دراهم. دونك لافونتاج ديال الفيفو هو انني تيمكن لي نلعب بلي بري دو فونت. يمكن لي دابا نبيع من ستوك، يمكن لي هذا اللي في اوردر دو فونت 3. دونك الفيفو غادي يبيع لي القدام، الفيرست ان هو القديم، يبيع لي القدام فاش تيتسالاو تيهبط اوتوماتيكمون الجديد. ولكن يمكن لي نرجعو مانويل، يمكن لي نطلع في لوردر دو فونت الاخراني. بغيت باغ اكزومبل ندير اون بروموسيون ديال داك لو برودوي بحال دابا تيدير 110 دراهم في لو بري داشا، وبغيت ندير له بروموسيون انا نبيعوه ب 140 درهم، قل من الثمن اللي باش تنشريه نورمالمون، فهمتي. دونك تعطيني لا بوسيبيليتي لو لوجيسيال باش نبيع. لو كموب لي لوجيسيال اللي تيخدموا لو كموب تيعطي لك لو كو موين اونيتير بونديري، ما تتبقاش عارف راسك باش نشري داك لو برودوي ديما. تيمكن لك شي مرات تبيعو وانت خاسر فيه بلا ما تعقل، لقاش الا كان البرودوي تيتشرى بزاف د المرات في العام وما يمكنلكش تبقى عاقل على كل ساعه بشحال مشري، هو تيبدا يجمع لك ها بشحال مقيوم عليك. بحال دابا في هذا ليكزامبل اللي حنا فيه غادي يقولنا بان المنتوج مقيوم علينا ب 134 درهم فاصله 66 باغ اكزومبل، ما غاديش يعطينا لوتوريزاسيون نبيعوه ب 130 درهم حيت مقيوم علينا ب 134 درهم، واخا شارينو واحد المره ب 110 درهم، حيت يقول لك الا بعتيه ب 130 درهم غادي تكون ديفيسيتير ب 4 دراهم. دونك هنا فين تنشوفوا الامتياز ديال الفيفو ديال فيرست ان فيرست اوت. الوغ بيان سور هذا البرودوي تيمكننا نعطيو له دي بري ريفوندور باش على حسب لو كليون اللي غادي نعزل في لاكيس هنا. الا كنت عاطي له ان بري ريفوندور تياخد اوتوماتيكمون داك لو بري باش بغيت ندوزو له. لا بارتي فاكتوراسيون باش نصايب اون فاكتور بطريقه سهله بحال لاكيس. دونك تنبركو على نوفو دوكيومون. دونك جا عندي ان كليون سوسيتي كاب، تنعزل هنا لو كليون ولا تنقلب عليه من هنا ولا تنزيدو من هنا. غادي نكري له ان بون دو ليفريزون، تنبرك على بون دو ليفريزون هنا، تنعزل لو كليون تندير شوازير. الوغ هنا تنسيليكسيوني لي برودوي اللي يشري من عندي لو كليون. دونك يشري من عندي هاد لي دو برودوي، تندير اونجستري، تندير لا كونتيتي شرا من عندي واحد في واحد. او نيفو بون دو ليفريزون تيمكن لي ندير له اون ريميز ديال 10% ولا كاريمون نبدل له لو برودوي. لو بري ديال هذاك لو برودوي فوق 180 درهم نحسبوا له هي 160 درهم، وهذا غادي نحسبوا له هي 80 درهم. و تن اونجستري لو بي ال. بيان سور لو بي ال تيمكن لي يعطيني اون افونس، بحال دابا في هاد لي 288 درهم يعطيني 100 درهم دافونس اسبيس، والشي الاخر يعطيه ليا كريدي ولا شيك. نديرو كريدي باغ اكزومبل ما خلصنيش فيه. دونك تنجيريو بيان سور هاد القضيه هادي هنايا بانه عطاني 100 درهم اسبيس. دونك لو بون دو ليفريزون فاش تتكريا دونك تنامبريميه له